المرجله بيضا ومطلعها سند، وتحوفها شهب الذياب اللي تحوف، مثل الخشوف اللي شرايدها تصاد، يصيدها الطيب وتتركها الضعوف، إن غرها اللي لا يقود ولا يقاد، تلقى المواقف عند رجال عروف. هبت على راسي ذعاذيع البرد، رشت على قلبي هماليل القنوب، محتاجة في السجات وذيان وحماد، احتاج اجيب الذكريات من الرفوف، حتى مفاهيم المحبة والوداد اشوفها بالعكس لا حاولت اشوف، اهل الهوى ماتوا على شارع فؤاد، واهل الحياة ماتوا على حدب السيوف، والريح وغصون السنابل والحصى الثلاث تجمعها المصالح والظروف، والشاعر المطنوخ فوق الانتقاد يجيبها غصب على بعض النور، اليوم دح يمدح للراي الرشاد اللي يحطون النقط فوق الحروف، المرجله بيضا ومطلعها سند، وتحوفها شهب الذياب اللي تحوم، مثل الخشوف اللي شرايدها تصاد، يصيدها الطيب وتتركها الضعوف، ان غرها اللي لا يقود ولا يقاد، تلقى المواقف عند رجال عروف، وان قربوا خشم الفتيله للزناد، يقلط عليها واحد ما فيها خوف، ذيب اللي زادوها للوقفات زاد، يغير حساب المناوي والشفوف، والمدة اللي تستثير الاقتصاد، والفزعه اللي ما تغيرها الصدور، من عيد ابو سلطان جعله في المراد، النادر اللي معها للطيب معروف، لا ضاقت صدور الاراضي والعباد، تعيش يا ريف العواني والضيوف، يمنى صخيه جعل ما هي للنفاذ، لعيون ربعك ما تعرضها حسوف، شد المدايح في الشرايا وتلطفت على ناس تخليها تطوف، عزلتها قدامهم عزل الشداد، واخذتها يوم المداحم بالكتوف، صغرت القارة من دون اجتهاد، وان كبرت القارة تقدمت الصفوف، فيه داعي للسلاح وللعتاد اللي تحزم بالمحيان يشوف، وليعتلى صقر المحايا للهدى، طاحت قوانيس الصقور من الحفوف، من عزوة وقت العزاوي والطيات، تاريخهم بين الصناديد معروف، وقفتهم عسره ومدحتهم قناد، واهل الكرم والجود والمجد مخلوف، قبيلة كلمة ولدهم فالمهاد، الله يحييكم على بن وخروف، هبت على راسي ذعاذيع البرد، رشت على قلبي هماليل القنوب، محتاجة في السجات وذيان وحماد، احتاج اجيب الذكريات من الرفوف، حتى مفاهيم المحبة والوداد اشوفها بالعكس لا حاولت اشوف، اهل الهوى ماتوا على شارع فؤاد، واهل الحياة ماتوا على حدب السيوف، والريح وغصون السنابل والحصى الثلاث تجمعها المصالح والظروف، والشاعر المطنوخ فوق الانتقاد، يجيبها غصب على بعض النور، اليوم دح يمدح للراي الرشاد اللي يحطون النقط فوق الحروف، المرجله بيضا ومطلعها سند، وتحوفها شهب الذياب اللي تحوم، مثل الخشوف اللي شرايدها تصاد، يصيدها الطيب وتتركها الضعوف، ان غرها اللي لا يقود ولا يقاد، تلقى المواقف عند رجال عروف، وان قربوا خشم الفتيله.